وعادة تصلد سبائك النحاس وتقوى بطريقتين. طبعا احنا نريد نصلد السبيكة ونقويها بطريقتين. أول طريقة تشكيل على البارد، يعني أثناء الطرق، وطرق عديدة للتشكيل على البارد، وكذلك الترسيب للأطوار الثانوية بالمعالجات الحرارية. أيضا رسب الأطوار بالمعالجات الحرارية. لو تلاحظون أنه كل المعادن نقضي على حالات الفشل فيها في المعالجات الحرارية، أما بالتسخين المسبق أو تسخين اللاحق. واضح؟ لذا من ضروري إجراء عملية التسخين المسبق علما لتقليل نسبة التلين في المنطقة الحرارية. أيضا حيصير عندنا هنا تلين كذا مثل الألمنيوم، أيضا حيصير عندنا منطقة تلين، لذلك لازم نتخلص منها تماما بالتسخين المسبق للتخلص من الشقوق طبعا التي تحدث أثناء اللحام. وكذلك أيضا تعاني سبائك اللحام، وبالأخص سبائك النحاس النيكل ونحاس القصدير ونحاس البرونز، تعاني من العيب بالتصميم الصحيح لمفصل اللحام فضلا عن التسخين المسبق. لذلك يجب أن نعالج هذه الحالة بالتسخين المسبق، وكذلك بالتصميم الصحيح لمفصل اللحام. وهنا البنية المجهرية لسبيكتين مختلفتين من النحاس. شوف هنا الفوارق حصل عندنا، يجب أن نتخلص منها. إذن هاي الفوارق نتخلص منها بالتسخين المسبق. واضح؟ وهاي مروحة محرك كهربائي مربوط باللحام أيضا تكون شكلها. هسه عندنا المعالجات الحرارية للملحومات. شنو فائدة المعالجات الحرارية للملحومات؟ طبعا احنا ذكرنا مهمتها تحسين خواص الملحومات. أهم شيء تحسين خواص الملحومات، التخلص من الشوائب، التخلص من التشققات، التخلص من التلين. هذا زين. بصورة عامة فإن الهدف من إجراء هذه المعالجات هو زيادة مقاومة فشل الهشاشة والشقوق على الحر أو الساخن بسبب الهيدروجين. طبعا احنا عندنا مرة بسبب الكربون، وإزالة الإجهادات المتبقية باللحم. واضح؟ إذن هو فائدته تحسين الخواص الملحومات، وكذلك معالجة الملحومات، وزيادة المقاومة للتخلص من الفشل في الهشاشة والشقوق بسبب الهيدروجين، وكذلك إزالة الإجهادات المتبقية. طبعا هذا يجي تعريف أيضا. وتحدث الهشاشة والشقوق للهيدروجين للفولاذ الواطئ بدرجة حرارة قريبة من درجة حرارة الغرفة. يعني احنا بعد اللحام إذا وصلنا الفولاذ واطئ الكربون إلى درجة حرارة الغرفة راح يظهر لنا شقوق وهشاشة بسبب الهيدروجين، يسموها الشقوق الهيدروجينية. إذن شنو الحل؟ الحل إنه لا نسمح بتبريد الملحومة لدرجة حرارة الغرفة، بل يتطلب تسخينها بعد اللحام وإبقائها بدرجة حرارة مرتفعة لوقت مناسب. يعني نبقي القطعة أما بالفرن مثلا، أو نظل نسخنها إلى درجة حرارة لفترة طويلة إلى أن تستقر الخواص الكيميائية الميكانيكية للمعدن، ونتخلص من الشقوق إلى أن نبردها درجة الغرفة. يعني مو بعد اللحام نبردها إلى درجة حرارة الغرفة. ليش؟ راح تظهر لنا عندنا الشقوق الهيدروجينية. واضح؟ وهذا تعتبر معالجة حرارية. طبعا أكيد بالنسبة للألمنيوم، سباك الألمنيوم احنا ذكرنا إنه معالجة الحرارية تكون صعبة، أصعب من معالجة الحرارية للفولاذ. ليش؟ لأنه درجة انصهارها واطئة وتوصيلها الحراري عالي، لذلك يتطلب السيطرة الدقيقة على مقدار التسخين. واضح طلاب؟ زين. عندنا قابلية اللحام
أو مصطلح قابلية اللحام هو مصطلح نوعي يشير إلى سهولة عملية اللحام. تعريفه هو القابلية لإمكانية إجراء اللحام بسهولة لقطعة معدنية معينة لإنتاج ملحومة لها خواص وخصائص معدنية معينة تلبي متطلبات الخدمة. يعني أي معدن له القابلية على إجراء اللحام بسهولة لإنتاج قطعة ملحومة لها خواص وخصائص معينة تلبي مطالبنا أو تلبي مطلب الإنتاج. والقابلية اللحام 3 جوانب. أولا القابلية الميترولوجية، وهذه القابلية طبعا راح تكون بها اتحاد المعدن مع المعدن الأساس، المعدن اللحام مع معدن الأساس، دون تكوين طور أو تكوين مكونات ضارة للملحومات، يعني يكون اتحاد كامل بدون أضرار. ثانيا السلامة الميكانيكية، ويجب أن تكون الملحومات خالية من العيوب مثل الفجوات والمساميات الغازية والانكماش والخبث والشقوق والتصدعات، وهذا حتى يكون عندنا اللحام يعني الملحومات بصورة جيدة. ثالثا إمكانية الخدمة، إمكانية إنتاج ملحومات لها قدرة على أداء ظروف الخدمة، على سبيل المثال درجة الحرارة القصوى أو الظروف التآكلية أو الكلال أو الضغوط العالية. هذا والحمد لله رب العالمين. انتهى الفصل الرابع إن شاء الله.